يعني داك السيد، داك العمدة اللي جا وتسارى في المدرسة وتسارى في كل شيء، هو العمدة انه هو حقا باش يعمل لنا اللوازم ديالنا. فين هو؟ تيتفرج كره. الرئيس ديال الجماعة قال لك من هنا شي سيمانه غتكون معوضه. دابا كنشوفوا هذه راه شهر دابا، ماشي شي سيمانه. دابا العدلو اللي كيجي كيوعد وكيمشي، ما كاينش شي التزام بشي حاجة صحيحه، ما كايناش. احنا كنطلبوا العمدة جا عندنا سابقا وجا عزوز سابقا، جاو هاد الناس كاملين كلشي سابقا. قالوا لنا شنو؟ قالوا لنا وريناهم متعدد الترامبيه، وريناهم الطريق، وريناهم هادي. قالوا هما باش يجيو يقطعوا الشجر، عاد يعدلوا لنا parada الترامبيه، غادي يعدلوا لنا كلشي ديالها بالزفت ديالها، بالطريق ديالها، كلشي ديالها. شنو جاو؟ جاو شي خدامه نقصوا شوية من داك الشجر، يعني ماشي شي تنقيص. دابا الترامبيه كتدخل مراية ديالها كيضربوا في الشجر. الطريق محفورة كيف كانت بقات محفورة. وال parada الترامبيه شنو كيجيبوا؟ كيجيبوا بياخي ديال الكرافيطه بالتراكس كيعملوا هنا. كيقولوا لنا حقا حنايا دابا ما نعدلوها كلشي، تنعدلوا طريق المدرسة. حنايا غنبقاو مكرفصين، يعني ما دخلناش الترامبيه وما غنستافدوش. والعواول كيديروا امتحانات، كيضيعوا عليهم الاوقات ديال الترامبيه حتى يعدلوا الطريق ديال المدرسة. الطريق ديال المدرسة ما غتعدلش، وال parada الترامبيه ما غتعدلش. والقايد شاف حالو، قال لك جا قايد اخر جديد. دابا هذا كيقول لنا انا عن زعما عن اللي طلبتو عليا انا غنعدي لكم زعما المسائل ديالكم. يعني داك السيد، داك العمدة اللي جا وتسارى حيت المدرسة وتسارى في كلشي، هو العمدة انه هو حقا باش يعمل لنا اللوازم ديالنا. فين هو؟ باش يتفرج في كره ولا؟ حنا كنغرقوا، الشعب كيغرق، والعمده فين هو؟ اين هما الوعود؟ ان كيستحمرونا بالكذوب ديالهم، يردونا حنايا حاشاك ديك اللي فطارنا برادح. العنصر طرطق في الموطع ديال ال parada الترامبيه. الحومه جباله، لان عندهم الشيخ على جهتهم، قايد على جهتهم، المرشح على الجهة ديالهم، بالتراكس ديالهم، كلشي ديالهم، كلشي كيحفرها، البرارك طايرين، الطريق كتوسع، الطريق هي معدله. خصوصية ان هادوك علاش ما كيتعدل لهم حتى حاجة؟ الوعود كاينه ولكن التطبيقات مفقودة. حيت كنقول لهم ان الحومه ديالنا كيبغيو يفقدوها لنا، هذه كنقولها ونعاودها في اي جلسه، نقولها ونعاودها. كيستحمرونا في الوعود ديال، كيردوا لنا ناقصين الودنين طوالي. اي حاجة كيعملوها الا حنايا ما كيعملناش، كيكذبوا علينا. اللي جا عندنا اليوم زعما وعدنا زعما يعدلنا هادشي اللي بغينا، وزعما ابسط الحقوق ما كاينش شي حاجة كيطلبها. هاد المدرسة مساكن معذبين، هاد المدرسة مساكن كيمشي لهم الوقت، كيمشي لهم الامتحانات ديما ورقة الدخول، ديما ماجين بالوالدين ديالهم في السبه هادي. دابا الترامبيه دابا بدات كتهرب، ها انت كتشوف ما كدورش في الموطا ديالها. والنهار الاولاني قالوا غيعدلوا الموطا مزيون ومزفات، غيعملوا لنا ديك هذه الترامبيه فين يجلسوا الناس، فين يدرقوا الناس، ما كاين والو. ايوا كنطلبوا الله ان شاء الله يكون شي خير ان شاء الله يا ربي.